بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم فراشاتي، وش حوالكم؟ وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. نرحب بكم في قناتكم المتواضعة، ونرحبوا بجدد اللي التحقوا للقناة. نقول لكم نورتونا وشرفتونا ومرحبا بكم معنا. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع القناة، هكذا تشتركوا فيها وتتفاعلوا وديروا جيم وتخليوا لنا التعليقات تاعكم. البنات توحشتكم بزاف بزاف. البارح ما حطيت لكمش فيديو، الله غالب البارح خدكم طفات. كنت البارح طافيه خلاص لو كان لقيت الماكله والغدا ما نطيب، كان لقيت هكذا القهوه ويجيبوها لي فوق الفراش. الصراحه البارح ضليت فوق الفراش ما نطش خلاص غير هذيك الماكله، ولا اخذتكم عيات الله غالب يا اخي، ما كاش اللي ما يعياش. عييت كامل تصرى لكم هكا مره في الاسبوع ولا 10 ايام تعيا وتكرهوا. البارح انا صرالي هذيك الفشله خلاص والله ما قدرت حتى نوض ندير لكم تصوير. بصح اليوم خدتكم ناضت بكري بالتحفيز تاعها، درت لهم شويه بسس بزيت الزيتون، وقررت نقي الكوزينه بما راهي قريب تخلص العطله. قلت والله غير نبروفيتي مع سلسبيل باش نقي الكوزينه، نغسل لها كامل، يعني ندير لها تنظيف عميق. الزوج تاعي ناض بكري راح قهوه وخرج هكذايا باش ما يقلقنيش هو، خاطر تعرفوا بلي الازواج هما اللي يقلقوا في الدار، يبقاو غير يدوروا. ايا اخرج بكري وقلت له راح نغسل الكوزينه. ناض راح للقهوه، وانا كما كنت تشوفوا البنات الدراري مازال ما ناضوش، قلت انا نبدا بحاجه خفيفه حتى وين تنوض سلسابيل، ما حبيتش نوضها بكري. المهم البنات شوفوا نوار تاعي مسكين راهو قتلوا الجليد. البارح خلات لي مشتركه قالت لي النوار اللي نشريه ما يسجاليش، هو يا البنات والله غير نوار كيشغل يدين، كاين اللي يسجلهم وكاين لا، ولازم له اهتمام. النوار يحب الحب، يحب الاهتمام والرعايه، راهو حساس. انا منين داك نهضر معاه ونحنن عليه ونمسح له بالحليب والقطان ونسقيه كيما نقولوا، ندير له الخميره والسكر ونسقي به، يعني نهتم به كيما نهتم بروحي. تعرفوني نحب النباتات ونموت عليها. المهم حبيباتي نحيت هذا البلاستيك، نور تاع البلاستيك هذايا راح تعمر لي كامل بالزيوت والغبابر. درتهم هنا في الماء سخون، شويه ايزيت شويه او جافال، وخليتهم هنايا يتنفخوا. من بعد نعاود نرجع ليهم نحكهم. الله البنات تبعوا الفيديو للاخير، اللي جديده تشترك في القناه واللي موالفه معايا دعمني بالجام على الفيديو. خلوا لي التعليقات تاعكم هكذا باش يروح لي السينيال على الفيديوهات التوعي البنات. وشكرا لكم وربي يحفظكم ليكم اللي ان شاء الله يا ربي. البنات درت لكم تاني وصفه تاع السعال، خاصه اللي عندها بولادها ولا يسعلوا بزاف، تبعوا الفيديو للاخير. وايضا حبيباتي راح ندير لكم مسابقه، راح ندير لكم مسابقه تستاهلوا كل الخير من عندي يا البنات، تستاهلوا كل الخير. هنا البنات جات العين راح نغسل الحوايج، هاني حنديماري الماشينه. بالنسبه لي قالت لي على الماشينه تاعي البنات الجي، وعندها تقريبا 10 سنين، شيتها 8.5 وبزاف هايله وصوليد وتهبل وتغسل الحوايج الله، يعني اللي حبت تشريها. المهم البنات شوفوا غدوه ان شاء الله الفيديو تاع غدوه راح ندير لكم مسابقه صغيره ليكم نتوما، يعني لي فائزه وحده برك البنات الله غالب، يعني ندير لكم قيسي وقيس روحي. يعني غدوه ان شاء الله الفيديو كي ننزلوا راح يكون التعليق اللي فيه بزاف لي جام راح يدي من عندي فليكسي البنات. اللي تربح راح نتواصل معاها ونبعث لها فليكسي هكذا البنات. والبنات ايضا ما نحبش هنا، شوفوا البنات هنا الريدو تاع الكوزينه نحيته، درت له الماء سخون راح نحكو بالصابون البنات، درت له شويه ايزي يترنخ بهذوك لي زيوت وكامل يتنفخوا. من بعد نعاود نولي نحكو بالصابون بيديا، ما نديروش في الماشينه. وهنا سلسبيل كي ناضت راهي بدات تحك في الكاروات هذوك راهم ممدودين، يلي نسكن قدام
طريق. المهم حبيباتي، في الايام القادمه راح ندير لكم البنات تستاهلوا مسابقه، ماشي مسابقه تاع الاشتراك في القنوات ولا لا لا حبيباتي، راح ندير لكم مسابقه لكم للمشتركات الوفيات. راح ندير لكم راح يكونوا زوج فائزات او ثلاثه، وقادر حتى يكونوا اربعه البنات للمشتركات الوفيات اللي خلوا لي التعليقات ودايما معايا يا البنات. راح نلم المشتركات الوفيات، ندير عليكم قرعه امامكم في اللايف، وراح يكونوا من عندي هدايا مميزه ان شاء الله يا ربي تفرحوا بهم ان شاء الله. وكل مره راح نلم المشتركات الوفيات وندير لهم هدايا، تستاهلوا كل خير يا البنات. هنا حبيباتي الزوج تاعي كي قلت له راح نغسل الكوزينه تاعك شغل دارها بالعاني، ولا تعرفوا بلي رجال من داك يخدموا هذيك التيهوديت من عندهم يزيدوا هكا يحبوا هذاك الشقالينه. راح جاب لي الزليف، قلت له علاش اخي؟ قلت لك راح نغسل الكوزينه، انا قلت مع ال11 نكون كملت ندير كارانتي تخفيفه وظريفه. هو عجب لي الزليف قال لي ديري لي شطيحه. ارواحوا نتوما يا اسماء وسكتيني، قاعده غير نعيط ونصقي كامل الكلام تاع الزعاف قلته. المهم هو خرج ما سمعنيش. المهم وحدي كنت عارفه تاع الزعاف. المهم البنات رميت هذاك الزليف يطيب، غسلته الله الله مزيان العين كي تكون العين تسهل لي الخدمه. ورانا مازال مع الحكان ومنه ما تعرفوا الكوزينه تشد اليد، ما درتش تزرزيق كبير البنات غير بالايزيس وشياء جافال والخل، ونحك البنات ونعاود نمسح بفلقه خفيفه حتى وين كملنا الله الله. هنا البنات شتيت حاز الليف تاعي راهي طابت شاطره. وجدتها بصح قريب الوحده به طابت به وجدت له. بعد ما كملنا كامل تقريبا كملنا كامل الشغل. لهنا انيس ما ياكلش الزليف، ما حبوش ياكلوا لا هو لا سلسبيل ما حبوش ياكلوا. راح انيس راح جاب اندومي، كنت انا مشغوله في الدوش حتى جيت لقيتو ستيكا طيب هذاك الاندومي وحبه بيض، وهو والله غير هو دار كل شيء وحده. انا قلت علاش حطيت الاندومي في الطبسي هذا تاع البلاستيك؟ قال لي باش ما نخسر ما نوسخلكش هذوك تاع الزجاج. قلت له لا لا حنوني ما تزيدش دير في تاع البلاستيك هذو تاع البحر اجبدهم. المهم ستيكا وحده قاعد يتمهبل. قال لي ايه يا ماما انا طيبت وحده. وسلسبيل لقيتها دارت بطاطا ومزوج حبات طابيض، غلاتهم البنات ودارت سلطه روحها على خاطر ما حبوش ياكلوا الزليف، ما يحبوهش البنات. وراهي تاكل وتتفرج ما نعرفش راهي تسمع. البارح البنات صراحه غاضوني هذوك الطالبات وكامل اللي راحوا لتركيا وتمرمدوا مساكن ربي معاهم. ما ديروش ثقه يا البنات، ما ديروش ثقه. دوك الناس كامل راهي تخدم عبر الانترنت، بصح عرفوا كيفاش تتعاملوا وعسوا ولادكم. ردوا بالكم ماشي الواد اللي يجي يديكم، لا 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 لا، كاين جوجل بحثوا سقسوا باش غير تمدوا دراهمكم. شوفوا مساكن واش صرا فيهم، والله غير غاضوني قلبي تقطع عليهم البارح، خاصه مساكن البنات كيلو وريدات راحوا يقراو. يا خياتي شوفوا اللي نقول لكم، والله ما كاش حاجه تهزكم كيما بلادكم، ما كاش البلاد تهزكم كيما بلادكم مهما كان ما كاش كيما البلاد ثم البلاد ثم البلاد. يعني تتمرمدوا في بلادكم، ما تروحوش لبلاد الناس تتمرمدوا وتضيعوا حياتكم تما. ربي يجيب ساعة الخير وخلاص. المهم البنات هنايا البنات شوفوا واش صنعت هنايا، فواكه معسلة باش نخدم بهم لي كيك ولا لي تارتولات ولا اي حاجة راح نحتاجهم. شوفوا يا البنات خدمتهم باللب بالقشور تاع الرونج، وان شاء الله ننزل لكم الفيديو في القناة الثانية بالالوان كامل. وهنا خدمت ايضا لاجولي. شوفوا يا البنات قولوا لي ماشي كيما اللي تتشرى، نشروها هكا دايره الصفرة بهذا اللون بهذا القوام. ان شاء الله نحط لكم الفيديو في القناه الثانيه مطبخ الفراشه. لهنا راني صنعت اللون الاحمر، وان شاء الله كي نزيد نصنع الالوان المتباقيه الاصفر والاخضر نحط لكم حتى طريقه صنع لا جولي هذه هكا تحتاجوها رمضان، حتى الفواكه المعسله بزاف نحبهم انا في الكيك وكامل. هنا البنات عندي شويه حكه في شعري، راح نغلي الزعتر باش نشلل به شعري، ثاني سلسبيل عندها القشره، وهنا حبه تاع اللفت راح نخدموا معاها بها سيرو طبيعي للسعله. يا البنات اللي عندها وليداتها عندهم هذيك السعله او هذا الكحه ولا ذيك الخبشه اللي تجي في الحق، عليكم بهذه الوصفه. انا عندي عامين ملي كنت نخدمها ونديرها انيس شويه اللي مرض لي بزاف في الشتا هكا تجيوه الكراجم وكامل، بصح
بصح كنت نخدمها بالحبه تاع اللفت العاديه، ونصحت بها شحال من مره في القناه تاعي ولا في التعليقات وكامل. بصح هذه الايامات شفتهم في الفيسبوك وفي لي جروب بزاف ينصحوا بها بهذا اللفت المدوره. البنات انا مولفه نخدم نسكرفج ونخلطها بالسكر كلاصي عادي، وكي ساعه ولا ساعتين نعطي لوليدي هذاك اللفت ياكلوا به بالسكر والماء تاعو. صراحه النتيجه واش نقول لكم والله غير روعه. البنات هنا البنات جبت حبه لفت هذه كبيره وكاين حبات صغار، انا هذا واش لقيت. خويتها لداخل كي شغل الظلمه، غسلتها طبعا البنات لازم تغسلوا الحبه تاع اللفت مليح مليح، وعمرتها بالسكر كلاصي، نخليها ليله كامله ولا من الصباح حتى العشيه. هذاك السكر كلاصي يولي كلمه مره على مره، خلطوه في الحبه وحطوه في حاجه تاع طبس يكون غامق، ولا على خاطر من بعديك يولي كي شغل هذاك السكر يذوب يولي يسيل. اما لا لازم ديروا حاجه عريضه باش هذاك السيرو يطيح في هذاك الاناء. وهكذايا شربوا لولادكم كي يبداو يكحوا غير شويه ولا خبشه، شربوا لهم هذاك السيرو، والله النتيجه روعه. وراهم لي جروب البنات كامل راهم يشكروا في هذه الوصفه. انا عندي عامين ملي نعرفها وراوها لي، بصح دوكا راه انتشر الخبر. وصلنا يا البنات لنهايه الفيديو، نقول لكم تهلاو في روحتكم، وغدوه ان شاء الله التعليق اللي فيه اكثر عدد من لجام راح يكون عندها فليكسي يعني محدود، وان شاء الله للايام القابله راح ندير لكم هدايا ليكم انتم المشتركين الاوفياء. نقول لكم حبيباتي هنا كان عرس برا صورت لكم شويه هكا من هذاك والله ما عرفت كيف يسموه نسيت حتى قلت للزوج تاعي قال لي زرنا قال لي الوقتاش نعيش لك الوقتاش دائما يفكرني ننسى الله غالب. المهم البنات وصلنا لنهايه الفيديو، نقول لكم تهلاو في وقتكم، نحبكم بزاف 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 بزاف، نتلاقاو في ساعه خير ان شاء الله. سلام.